ما ارفض لكم طلب، بس هذا الموضوع صعب، يعني اتمنى تتفهموني. ابد ما ارفض لكم طلب، لو طالبين شي ثاني بعيوني، يعني اتمنى تتفهموني وتخلون نفسكم بدالي. شوية صعب الموضوع، جدا صعب، مو شوية. بس اقول شكرا، والله العظيم هنيالي بيكم. يعني عالم كل شيء ما خاله بجيبها يا جماعة، يعني مستحيل. يعني ما اريد اقول لكم القريبين من عندنا ما سعوا، لا، يشهد الله سعوا هواية لهذه القضية، لكن هي تبقى قضية شخصية بين اثنين حصرا فقط. فحبيت اشكركم واقول هنيالي بيكم وشكرا. انتم لو ما لامسين وشايفين شيء حقيقي بهاي العلاقة ما كان انتفضتوا.